السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غنشوف بعض الكلمات اللي تسلفتهم اللغة الفرنسية باللغة العربية. مثلا ملي كنفتحو الديكسيونير ديال الفرنسي كنلقاو بعض الكلمات غير فرنسية: الكسكس، طاجين، بيانو، ساندويش. دوك هادو كيتسموا لي زومبران. سولتكم واش كتعرفوا شي كلمات عربية دخلت للفرنسية؟ كاينين بزاف غادي نشوفهم دابا ان شاء الله. دونك العربيه عطات كلمات اللغه الفرنسيه. بيان، كلمات اقترضتها الفرنسيه من اللغه العربيه. Ça s'appelle les emprunts du français à l'arabe. Donc le français a emprunté quelques mots à l'arabe. On va voir maintenant بعض اسباب اقتراض. Bien, la langue, c'est un système, c'est un moyen permettant de communiquer et s'exprimer. اللغة واحد النظام، واحد الوسيلة تمكننا من التواصل والتعبير. كتمكنك باش تواصل مع الإنسان وتعبر على الآراء ديالك والأفكار ديالك، داكشي اللي باغي تقول، النوايا ديالك. Donc, c'est un moyen de communication et c'est un moyen d'expression. وسيلة تعبير. 2. La langue vivante, la langue morte. كاين لغات حية ولغات ميتة. كاين اللغات اللي ماتوا بقلة الاستعمال. كاين كلمات تربح يوميا، كاين كلمات تخسر يوميا. كاين كلمات كتدخل يوميا كتسموا نيولوجيسم، كلمات جداد. مثلا في الفرنسي كاين كلمات كيدخلوا للفرنسي يوميا ولكن هما فرنسيين. كاين كلمات كيدخلوا ولكن هما غير فرنسيين، اما كلمات عربية، إنجليزية، إيطالية. بيان، بحال مثلا لو مو بيانو، هذا سي ان مو إيطاليان تلفاتو فرونسي. أنا لو مو ساندويش، هذا سي ان مو أونغلي، سي ان مو أونغلي. كاين مثلا الفجار، هذا سي ان مو نرويجيان، كلمة نرويجية. عندك الكسكس، عندك غوندورا، عندك الهاريسا. غادي نشوفوهم دابا. Une langue peut emprunter un mot à une autre langue. واحد اللغة يمكن تسلف واحد الكلمة من لغة أخرى. اللغات كيتبادلوا الكلمات. نشوف أسباب تاريخية، مثلا بحال الاستعمار في الشمال ديال المغرب وفي الجنوب. كاين الناس باقي كيستعملوا الإسبانيول: بلايا، كوتشارا، أماندرا، أميغو، كاستييخو. وي، عندك إما الاستعمار، عندك التجارة قديمة. التجارة، إنسان مثلا مغربي كيمشي لواحد المنطقة دوك الناس كيستعملوا اللغة ديالو، هو كيستعمل اللغة ديالهم. يعني كيعطي كلمات وكيربح، كيشد كلمات، كيعطي وكيشد. عندك مثلا الهجرة، نفس الشيء. الناس اللي هاجروا لإسبانيا كذا كيدوا معاهم كلمات، مثلا لو كسكس، لو طاجين، وكيشدوا كلمات فرنسية أو إسبانيولية. بيان، نعطي مثال. مثلا عندك هنايا بيسيكليت، راديو، سينما. راديو هي كلمة فرنسية، ما كايناش في اللغة العربية، تلفاتها العربية من الفرنسية. كنقولوا الراديو، يستمع إلى الراديو. نورمالمون خصنا نقول يستمع إلى المذياع. عندك السينما هذه كلمة غير عربية، كلمة فرنسية. نقولوا مثلا ذهبت إلى السينما. مثلا عندك حنا مثلا ملي كنستعملوا الفرنسي كنستعملوه في الدارجة ديالنا، في لا ميزون، في الكومونيكاسيون اليوميه، ولكن كنشوهوا ليه النطق ديالو. كلمات كنشوهوا النطق ديالو. مثلا بيسيكليت هذه كلمه فرنسيه، حنا كنقولوا بشكليط. درنا شوهنا لا برونونسياسيون، حولناها. كنقول مثلا طونوبيل، هي راه سميتها اوتوموبيل. كنقول مثلا برمسيون، هي سميتها لا بيرميسيون. بيان، دابا غنشوف واحد لافوطو باش نشرح لكم شنو الفرق بين اقترض. كنقول سلف وتسلف، اعطى، اخذ. بيان، هنا عندك واحد دو بيرسون، واحد كيعطي الفلوس، واحد كيشد. دو بيرسون، واحد كيعطي الفلوس، واحد كيشد. اللي عطى الفلوس سي احمد. celui qui va prendre l'argent c'est Rachid. احمد a donné l'argent à Rachid. نسولك السؤال الاول: كي دون، من اعطى؟ سي احمد كيدون. دونك احمد الي بريتور، هو اللي كيسلف، هو المقرض. بريتور. الا كانت فاطمه نقول فاطمه اي بريتوز، سي لو فيرب بريتي. ما كتمشي للبنكه، البنكه كتعطيك، يعني البنكه الي بريتوز.
شكون اللي طلب بيا شكون اللي شد كي دوموند لارجون سي رشيد سي دو رشيد إلي امبرانتور مقترض تسلف هو اللي تسلف دونك كيس كون امبرانتي اش تسلفنا on a emprunté l'argent la chose empruntée c'est l'argent دابا نشوفوا المثال على لغات bien donc la chose empruntée c'est l'argent c'est le flouze مثال هنا أنا عندك l'arabe أنا عندك le français on a l'arabe et le français donc العربية عطات الفرنسي عندك le premier mot عندك le mot bougie دابا إلا فتحتي الديكسيونير غتلقى كلمة بوجي هي بوجي أصلها جزائري واحد الشمع كان كيتشرى من مدينة بجاية ولا سميتو بوجي هو شمع كان عنده كاليتي مزيانة عندنا لو مو كوسكوس هذا ماشي كلمة فرنسية هذه كلمة مغربية تلفتها لو فرنسي مع الاحتكاك عندنا تروازيام مو عندنا لو مو هارسة لا هارسة الدولة العربية اللي كتستعمل الهرسة هي لا تونيزي تونس وي دابا غنشوفو بعض الكلمات العربية ملي كنقول عربية إما مغربية إما جزائرية ليبية مصرية الطابلو غيوضح لنا لي زومبران امبران اوريجين ترادكسيون فراز يعني غنشوفو الكلمة غنشوفو الأصل ديالها أو الترجمة ديالها للدارجة أو العربية غادي نشوفو بعض الجمل نستعملهم فيهم عندك ليمو عندك لا غوندورا كتكتب جوج كتابات إما أش على فاه بيا على فاه لا غوندورا الترجمة ديالها هي الغندورة هي الغندورة الجزائر كيقولوا الغندورة مثال Je porte dans la poche de ma gondora un petit chapelet. Je porte dans la poche de ma gondora un petit chapelet. كنهز في الجيب ديال الغندورة ديالي واحد تسبيح صغير. عندك لو مو سروال. لو سروال إما كتكتب ال لا ال هو السروال. مثال Puisqu'il fait très chaud, je vais porter mon saroual et un t-shirt. Puisqu'il fait très chaud, je vais porter mon saroual et un t-shirt. بما ان الحال سخون غادي نلبس واحد السروال ديالي وتيشيرت السروال هو السروال القندريسي داك السروال العريض فضفاض لو سلام عليك السلام عليكم لو سلام عليك دي سلام عليك مثلا في الصحراء انسان كيسولك كيطول معك السلام اش كيفك اش كيف العائله اش كيف الوالد اش كيف الاهل اش طاري دونك 5 دقائق ولا 6 دقائق كتسمى ان غران سلام عليك دونك جمله جي رونكونطري ان بيدوا كي ما في ان غران سلام عليك لقيت واحد الشخص ديال الباديه اللي دار لي واحد السلام كبير شحال هو كيسلم عليا بيان الناس في المناسبات ملي كيتلاقاو كيديروا دي سلام عليك lorsque les gens se rencontrent dans les fêtes ils se font des salam عليك دي سلام عليك لو مو abaya une abaya donc les abayas traditionnels sont noirs العباية التقليدية كانوا كحلين هي شكل من الحجاب شكل تقليدي للحجاب جملة أخرى نقول لك Ma mère porte une abaya noire et un foulard rouge pour aller à la mosquée le vendredi. Ma mère أمي لبست واحد العباية كحلة واحد الزيف حمر باش تمشي صلاة الجمعة. عندك فيسا هادو أسماء لا غوندورا لو سروال لو سلام عليك هادو مسبوقين بلوه لا عندك فيسا هو حال كنقول كيف في ساعة بسرعة فيسا سي ان ادفيرب هو في ساعة بسرعة مثلا شي ضيافين جايين للدار بيخطبوا شي وحده مثلا اش كتقول لهم ما بتيت في بريبار لو ديجوني فيسا يلا حضري لنا الغدا بالزربه في ساعه ils vont arriver dans une heure غيجيو دابا يجيو بزاف لو مو بزاف هو ايضا ادفيرب كيف بزاف كثيرا بزاف مثلا اون فام بغات تحضر واحد المارياج كتسولها بنتها كتقولها مثلا مامون اي بور لي فيتمون لي فيتمون بور لو مارياج والحوايج ديال المارياج العرس تقولها ما يونا بزاف كاين بزاف موجود الخير يونا بزاف عندنا المو كيف حتى هو ادفيرب نفس الشيء بحال كتسولك امك كتقول لك
Et mon fils, qu'est-ce que tu veux boire? Le thé ou le café? Ah, pour moi, c'est kiff kiff. قالت واش بغيت تشرب واش القهوة ولا الحليب؟ قهوة عفوا ولا اتاي اش كتقول لها؟ بالنسبة لي أنا سي كيف كيف. C'est pareil. C'est la même chose. C'est la même chose. Bien. On voit d'autres mots. On va voir d'autres mots. عندك le mot بلاد دوار. بلاد هي القرية. دوار هي مناش كتكون القرية. مجموعة منازل. مجموعة منازل. باش كنقولوا Je vais chaque an au bled pour siroter le lait de vache et visiter le douar où vit ma grande sœur, ma sœur aînée. Je vais chaque an كل عام كنمشي للبلاد pour siroter le lait de vache باش نشرب حليب البقر وأزور الدوار اللي ساكنة فيه اختي الكبيرة. اختي كبيرة. عندنا العريسة. العريسة لو طاجين لو كسكس. عريسة تونس الصلصة. الهريسة طاجين ماروك كسكس ماروك. Je préfère le tagine au poisson au couscous. أفضل الطاجين ديال الحوت على الكسكسو. علاش؟ والأحسن إذا كان il sera plus bon avec la harissa. والأحسن إذا كانت معاه لا harissa. آخر كلمات توبيب فلوز فلوز. توبيب هو الطبيب. دابا كاين بعض المرات في الفرنسي كلمات اللي ولات كيقول لك ما كاش كتستعمل. فيي بيغا قليله. التوبيب هو قليل فاش تولات كتستعمل. توبيب طبيب. فلوس مثال Je suis souffrant. Je veux voir le toubib, mais le flouze me manque. Je suis souffrant. Je veux voir le toubib, mais le flouze me manque. أنا مريض بزاف مطحطح. Je suis très très malade. بغيت نشوف طبيب ولكن خاصني فلوس. دونك قلنا الكلمة اللي قلنا اللي شنا دابا شنا غوندورا سلام عليك ساغوال فيسا بزاف كيف كيف بلاد دوار العريسة le tagine le couscous le toubib le flouze le flou le flouze. هادو كيتسموا دي empreintes. باردون ماشي دي emprunts. هادو كيتسموا دي emprunts. تلفاتهم الفرنسي من العربية. إلا فتحتي الديكسيونير ديال الفرنسي غتلقى هاد الكلمات. غتلقى كاين فيديو جديد إن شاء الله غادي نشوفوا لي زوتر مو بيان لي زوتر اكسبريسيون.